سلام سلام نابرساك إتوا يوتيوب channel تخاتلتي همين نيخن تحنا ديخن أنا بوجن إكزاير مسكين سلام نأخو نسخاتن وين كم زعل سلام نأخوكو سلام كتخونا بعلت من التسفية لما عنت لما بحدش فلي ليلة فيديو مسألة الأخو رتني أيام بتعمد كوتي إخن لو ترخي وخنا لدمو بس إخن هم تمسكنان لا مليسة رتني أيام مخنياتو لعيلة أقمني نعيل غير اللي إنه علي لوت إنا رأخي اللي نقرأكنا أنا مالتنا يب بتعمل درقنا تسلم يونيرو من جري قل حاجي بتعمي يو تسفها لنا نورمال لس كنفر لنا مالتي لك عاوز بدي هم طريقه نورمال خلك زي بدي السرح لهذا الطريقة يعني خن مالتي أنا أهلك حمناتي خان الخن بتعمل درق الخانة كنفر خن خلك زي اللي درق تخينو كأودمو تسلم تخينو حدا خزي ناتي ولا النورو زل علوي تو تحتوي وسن بتعمل يسلم نيرو كأودمو تسانات أطاقة تخينو إذا على النجركن تطعيم خن رتني أيه مفتحي نورمال تغير أي خن للتسفانني كأودمو حدشتي بيتسب اللي بس أخنا نخن 10,000 سبسكرايب أتيلخو كاولبي بالتعمية لمسكن حدشتي حاجة سبسكرايب كيرخن 10,000 دقيقة خنانا كاولبي بدعمنا مسكن بيتسب غين خنس أنا خن أجيخي قبزي أسئلي برتعينا الخن خل جزية تبارتت عندمو خل جزية يوم مبرت تعخن أي فلاني حدشتي حاجة جانا سبسكرايب ليه جبرخن دمو سبسكرايب كيرخن بيتسبنا خنا لأيلة طقمن نخلو نأخاتن كتقمي للحسو خو خلو شارك ولا الخنية مالي بورح يزكن لك على وسارارحو كأتيكني حزين مجمر على ليكن حاد مانكا فازلين مالتي نورمال متتقم خنا الأسس نورمال نشتي مستدقم خنا له منم أي بلا شيء حاد جزي أبزح بخل صريحا لبوزح جزية كخودا كان كخاليو مالتيو مجمرة لا بازلين تكبر بازلين زبازلين قديتها كما كخلوه لك حمزة أنا جري اللخو ما يزهم ويلو لخنا نورمال لفلح ما يجرخن بعضهم كما كخ جرخن قديتها تبخو خال لكن مالتيو أنا سويد ما يزهم جيرة كف بليو أي مكان سلام يحول يعلب تحتي بتاع بلدخن من قدي بتاع زبازلين كما كخلوه مالتي اللي موزلو على الكيرويس فازلين بالتعمير وقيت همزة عين فازلين هاللي كنت بالتعمير وقيت همزة حدا أنا اللي سرح هو لوز أقول اللي تقوم له تو لرأخ كل حدا جزء مالتي بشافه تكمل الخن يصير تخينه دوما وديوي مخخ لو لازم كنت بالتعمير ولما مخخ أنت اللي جبر مالتي يعني الجزء والسديو كان زمان كلب على كلاقة بويكة أمبي لا وياتني لاقة غي أمبي لاقة أمبي عايزة تلاقي على يود يوي مك خلو زعينة زيت نجرت تقامات اللخن تورد أكلخن تتنقى مالتي كاو حدا مانكا معار مالتي حدا مانكا معار غير اللخو كاو دمو السكر مالتي أحد من كيف فرق أي لخون سكر تدعيم له بدنبي تماسل أنكن نورمال لك هم قبعات هم الخون تماسل أنكن معلتي سلستيو فازلين معارنا سكر غيرخن بدنبي تماسلو تسكر كما خلوه مالت مسخلت يوم بدنبي كو هذا اللي سلستيو مالتي همزة عند تسرح تلخصي تو تقوم نجرسي بعربية للناجر بعد حزق النورمالي ولا إن من تبع عربية الناجر يقلل الكومنتري اللخو ما راح عد عربي اللوادي النكاتات الأخي يعني من تيجي تهتلو لحد تقطع كومنتري اللخو إن سلالة لمدني يكرتا نحن مع نتقل بتقرني يا خلا مالتي عرب يا خنتي حدا مانكا سكر حدا مانكا معار حدا مانكا فازلين تدعيم الله بتاع سكر ريشتي وسخ الله لك عبد تري الله مالتي نستي أضن سلال ولا حفظ لك خال ولا خال سلال له حدا مانكا فرأي يتدعيم الله سكر مالتي كاو أحوي ريو
ላውዚ ገምጥ ኢለያ ማለት እዩ ላውዚ ዓልባ እዚኣ ገምጥ ኢለያ ኣምዚ ለለ ንእስ ለለ መኽደን ደሎ ዕልባት ሃልይክን ኸዲንኽን ብዙሕ መዓልቲ እንትን ትብለእ ስለ ልትኸላ ምንም ፀገም የብሉ ኣባለሺ ልክዕ ከም ቅብኣት ከም ቫዝሊን ገለ ኣብ ደገ ኮይኑ ኖርማል ማለት እዩ ምስ ኖርማል ኩሉ ግዜ ምስ ኣብ ሰሙን ገለ ክልተ ግዜ ትጥቀሞ እንእክል ማለት እዩ ኣብ ሰሙን ክልተ ግዜ ልክዕ ከምዚ ጌርክን ቀስ ሰበኽን ተሓስዮ ተለኽን ቀስ ተብሎ እንእክል ማለት ምክንያቱ ደረቕ ተኾይኑ ቱ ከንፈርክን ደረቕ ተኾይኑ ስኳር ደሞ ስለለለዎ ቢያንስ መኺኹ ኣይመኪ ስኳር ሓደ ስለለለዎ ከይገህፀክን ቀስ ሰብኽን በቃ ቀስ ሰብኽን ማሳጅ ቀስ ሰብኽን ለ5 ደቂቃ ለኣክል ማሳጅ ጌርክን ለ20 ደቂቃ ለኣክል ደሞ ስኡኽን ኣብ ከንፈርክን ተሓድግኦ ማለት ከይተሓፀብኽን ድሓር ድሕሪ 20 ደቂቃ ወይ 15 ደቂቃ ገለ ብለብ ዝበለ ማይ ትሕፀብኦ ማለት ተረዲእክን ክኾን ተስፋ ገብር ማለት እዩ ለ5 ደቂቃ ማሳጅ ትገብርኣ ለ20 ደቂቃ ተሓድግኣ ማሳጅ ምስ ገበርክን ስኡኽን ከይተሓፀብኽን ድሕሪ 20 ደቂቃ ትሕፀብኦ ምሸት ትድቅሳ ተለኽን ቫዝሊን ትጥቀማ ቢያንስ 3 ሰሙን ከምዚኣ ጌርክን ኩሉ ግዜ እዛ ቫዝሊን ኩሉ ግዜ ትድቅሳ ተለኽን እተን እዙ ዝሰራሕናዮ ክሬም ግን ኖርማል ኣብ ሰሙን 2 ግዜ ተትጥቀምኦ ርግጠኛ እየ ለውጢ ትረኽባሉ ይኽእል ማለት እዩ ርግጠኛ ኮይነ የነግርለኽ ካብኡ እቱ ኸዚ ዝሰራሕናዮ ክሬም ማለት እዩ ስኳር መዓር ቫዝሊን ጌርና ዝሰራሕናዮ ኸዚ 3 ሰሙን ዋላ ተጠቒምክናሉ ዋላ ህንድልተ ቀበል ተጠቒምክናሉ ከንፈርክን ለውጢ ምስ ኣምፀአ ኖርማል ከለሩ ደስ በሃሊ ኮይኑ ልስሉስ እንድሕር ኮይኑ እሱ ሓዲግክን ትጥቀማ መሲልክን ኩሉ ግዜ ለይተቋርፅኦ ታዩ ቫዝሊን ማለት እዩ ምሸት ኩሉ ግዜ ቫዝሊን ከይተቋርፅኦ እቲ ኖርማል ካብ ዝቀየረልክን ጥራሕ ኢኽን ትጥቀሞ እሞ ተተቀይሩ خلاص ኣቋርፅኦ ዝቫዝሊ ግን ከይተቋርፅኦ ኣነ እንድሕር ብታራ ኣሸክት ተቢለ 3 መዓልቲ 4 መዓልቲ ገለ ቫዝሊን ለይተጠቀምኩ ማለት እዩ ኢለ በቃ ነክን ወደ ሓደ ግዜ ብጣዕሚ ልድብረካ ሲለ እንድሕር ልድቅስ ኮይነ ከንፈረይ ይደርቕ እዩ ተረዲክን ቫዝሊን ግዴታ ኩሉ ግዜ ትጥቀማሉ ነይክን ማለት እዩ ቫዝሊን خلاص ትድቅስ ለኽን ንሽቲ ሕሳብክን ቫዝሊን ክን ኖርማል ምስ ኢድክን ማለት እዩ ኖርማል ኣብ ዓዲ ዓረብ ለለና ከዚ ኢድና ብጣዕሚ ይደርቕ ምስ ማይ ምስ ክሎሮክስ ገለ ስለንውዕል ግዴታ ኩሉ ግዜ ቫዝሊን ትቕባእ ኣለኽን ኢድክን ባህላህለኽን ደሞ ከንፈርክን ማለት እዩ ከንፈርክን ኖርማል ቅርሚ ዓይንክን ክነግርክን የኽእል ማለት ቪድዮ ሰሪሐየ ነይረ እየ ብኡ ጌርክን ደሞ ቅርሚ ዓይንክን ኣነ ልከንፈረይ ላ ተጠቐምኩ ብኡ ገይረ ደሞ ልቅንድበይ ማለት እዩ ቅንድበይ ደንውሕለይ ቫዝሊን ጥራሕ ይኾነ ብዙሓት ነገራት እየተጠቐመ ብዙሓት ማለት እዩ ግን ቫዝሊን ማለት እዩ ክነግረክን የኽእል እቲ ፀጉሪ ቱና ቅርሚ ዓይንክን ፀጉሪ ሃመ ገይሩ ረጉድና ብጣዕሚ ከለሩ ልባዕሉ ፀሊም እዩ ልገብሮ ማለት ናይ ቅርሚ ዓይኒ ቀደም ቪድዮ እናሰራሕኩ ትፈልጣልና ክሻብ ሕዚ ትሪኣኒ ተሃሊኽን أو إنك لوط بعلخن مالت بعلخات ندري علخن لوطي خلت بعلخن عينخن مسكر جيرخن كما تخلى أخن ولكن حلالاتي كاو دمو وقعز حلخن بساقن كتقمكن يويليو سلالي تقمني نعخاتنم قديتا كتقمكن مخانو سلالي عمن يلنا قركن لو حلالاتي بحدش بديسك على مسكن دحنا عني اللي باي باي.